ده ايوه مفيش حد بيتكلم. مين عندنا وفي البيت بيحصل معاه المواقف دي ان هو مثلا لو عايز ياكل او عايز يشرب يبعت لماما على الواتساب او يبعت او هو حد يبعت له على الواتساب بتاع لا ده بالليل بالليل اللي احنا ممكن نكونوا قاعدين جنب بعض كده صح؟ لا، بيبقى فاضي هي والله. بتعملها في بعض ماما خلاص يبقوا قاعدين جنب بعض اقول لها طب الاكل خلص ولا لسه؟ طب مش عارف ايه عمل كذا قال ايه يعني لدرجه ان احنا ما بقاش عندنا لغه تواصل. فاللي بيحصل دلوقتي ايه؟ ان الولد الصغنن المفروض احنا هنتكلم عن نظريات اكتساب اللغه. فالولد احنا هنكتسب اللغه عن طريق ايه؟ التقليد. اول حاجه ايه؟ التقليد. عشان كده حتى لو قلنا لما تيجي تعلم الطفل في البدايه خليه يقلد يقلدك، تعمل اي حركات فيقلدك، فيبدا حركه من حركه التقليد دي تعلمه الكلام. تمام؟ طيب فهو الولد بيتعلم عن طريق التقليد، فهو مش سامع صوت. محدش بيتكلم، ماما مسكت التليفون قاعد تلعب مش فاضيه، لما تبقى مشغوله برضه جاي مديله التليفون العب فيه في التليفون وايه وتسيبه هو يا عيني غلبان، او تحطه قدام التلفزيون. وقلنا حته التلفزيون ده بيظهر عند طفل اسمه طفل ايه؟ الكرتون. خلاص كده؟ بس للاسف هو ما بقاش فيه طفل كرتون، بقى عندنا اللي هو الطفل اللي هو ما بيتكلمش خالص نتيجه عدم وجود تواصل داخل البيت. بس طفل الكرتون ده ما بيبقاش اصلا يعني نسبة الذكاء عنده تبقى كويسة برضه. ما هو ايوه هو طفل طبيعي، بس هو المشكله ايه؟ هو اتخزن عنده في مركز فهم اللغه بتاعت الكرتون اللي بيسمعها. ايوه كان في طفله بتتكلم بنفس الكرتون. ما هي هنا ديت ليه؟ لان الكرتون من كتر ما بيسمع الكرتون بدأ من عندي مركز فهم لغه، فهو المركز ده هو اللي اتخزن في الذاكره في كلام الكرتون، فبتكلم بطريقته. خلاص كده؟ فهو هنا اللي حصل ان انا عندي المفروض ان انا ابدا اتكلم مع الطفل ان انا ما يحصلش عندي حاجه اسمها خرس الايه؟ خرس الاسري. طيب الجهاز العصبي سواء كان الذكاء اللي هو القدرات العقليه يبقى الذكاء الطبيعي زائد او سلامه القنوات الايه؟ المسؤوله عن عمليه الكلام سواء فرينك او بروكا، وان هو يكون موجود عندي بيئه محفزه مع سلامه الصحه النفسيه. دي المقومات لاكتساب مين؟ اللغه. تمام كده؟ طيب عشان خاطر احنا عندنا طبعا ايه اللي احنا قلنا عليها؟ والله كل ما بقول بس بحب تصوره بس لا ما جاش عندنا مش عندنا. بنعمل معاه حاجتين وقلنا عليهم، والدكتور لازم بيعمل معاه حاجتين، ايه هما؟ ايوه يضرب الولد عشان يعيط، والهدف ان هو يعيط ولا ياخد نفس عشان خاطر المنطقه الموتور فوق يشتغل، المخ ايه؟ يشتغل عشان ما يحصلوش نقص اكسجين فيأثر على الحركه بتاعته او اي منطقه اخرى. ايه كمان؟ لما يحط ايده على دماغه عشان خاطر يشوف المناطق بتاعته، بس مش فاكرة بقى. كان قلنا اسمه ايه؟ منعكس مورو. منعكس ايه؟ مورو. منعكس مورو ده هو ابو الايه؟ المنعكسات، ان رد الفعل اللا ارادي ان الولد يحط ايده تحت دماغه ويسيبها. رد الفعل عضل اللا ارادي ان هو الولد يعمل ايه؟ يضم ايده ورجليه الاثنين ناحيه صدره، يعمل ايده كده ورجله الاثنين يبقى فين؟ عند صدره، زي ما احنا عملنا المره اللي فاتت على محمود كان منعكس اللي هو منعكسات الايه؟ الرقبه، لما قلنا عدم تماثل الرقبه وتماثل الرقبه. المنعكسات دي احنا بنتولد بيها، بتبقى موجوده معانا مع 4-5 شهور في عمر الطفل، لان احنا قلنا عندنا مين المسؤول في اول 5 شهور في عمر الطفل؟ لا الحبل الشوكي. لا، جذع الدماغ هو المسؤول عن الطفل في اول 5 شهور، مش المخ. المخ بعد كده. في اول 5 شهور جذع الدماغ هو المسؤول عن انشطه وحركه مين؟ الطفل، نتيجه حاجه اسمها الايه؟ اللي هو عندنا حاجه اسمها المنعكسات، ودي رد فعل عضلي لا ارادي نتيجه مثير ايه؟ حسي، انك انت واحنا قلنا ان في منعكس بيفضل معانا طول عمرنا، هو منعكس الحمايه، ان هو ده اللي بيحميك من اي مخاطر انت ممكن تواجهها.
فاسمه منعكس الايه؟ الحمايه، ان هو بيرفع ايدك لو على حاجه سخنه، بيرفع ايدك لو حاجه دوست عليها او شكتك، بيتنط فوق الترابيزه او فوق العربيه لو لقيت قطه، وانت عشان بتخاف من القطط يعني والحركات ديت، خلاص كده يبقى ده اسمه منعكس مين؟ الحمايه. وزي ما احنا قلنا منعكس السباحه لما العيال بيرموا العيال فين؟ في الميه وتلاقي الولد يعوم على طول، ليه؟ لان هو المنعكس بيبدا ينشط من 11 يوم الى 5 شهور. طيب فدول بيعملوهم زي